كل سنة وانتي طيبة يا أمي، كل سنة وانتي بصحتك وانتي متمتعة بكل النعم، كل سنة وانتي سعيدة. يوم عيد الأم النهاردة يومك، يوم العطاء، يوم رد الجميل والاعتراف بالجميل اللي انتي عملته لنا طول عمرك، ربتينا وكبرتينا ولغاية دلوقتي لسه بتصارع على راحتنا، حتى اللي اتجوزوا مننا برضو بتصارع على راحتهم. عايزين ندلعك النهاردة، نعمل لك ايه؟ هدية؟ ممكن ورد، ممكن شنطة نفسك فيها او جزمة، او ممكن حاجات للبيت انت مكسلة تنزل تشتريهم. اعملي قائمة بيهم وانا هنزل اجيبهم لك. اديكي فلوس؟ لا مش هديكي فلوس، لان انا عارفة انك انت هتضحي وبرضه هتصرفي الفلوس علينا احنا وهتستخسريهم في نفسك. انا عارفه ان اكتر حاجه بتسعدك ان احنا نتلم مع بعض. ايه رايك النهارده الصبح نفطر كلنا مع بعض الحاجات اللي انت بتحبيها، نفطر كلنا انا واخواتي وانت زي زمان، وبالليل بالليل هقول لاخواتي وجوز اخواتي واحفادك يتلموا كلهم حواليك ويقولوا كل سنه وانت طيبه، كل سنه وانت في وسطنا، كل سنة وانتي بصحتك وقاعدة في وسطينا كده فرحانين بيكي، كل سنة وانت طيبة يا أمي. فهري بيقولك وبيقول لكل الأمهات كل سنة وانتم طيبين.